الحب ده ما بين عندي قلبي وقلبي ضاع وضاع. ما تقولش الكلمه دي. عارف يا رفاعي اللي حصل لنا ده خلاني احس واعرف ان انت راجل طيب قوي ومفيش منك اتنين. ربنا يخليك يا ست فايحه. عارف يا رفاعي لما كنت باجي مع بابا على المركب ما كنتش بحس بوجودك. الهوا هنا فظيع. كنت بحس كده ان انت تافه ضئيل. طبعا يا ست فايحه اي حد قدامك لازم يحس انه ضئيل وانا خدامك يا ست فايحه. ايه الاستفايحاء استفايحاء ده؟ انت ليه بتتكلم من منطلق الدنيا دي؟ خلاص بقى احنا مخطوفين زي بعض. ارفع الالقاب دي وارفع رقبتك دي فوق شويه وخد راحتك كده.